بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلهم تغلبون. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك لو فيها الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلنا من الجن والإنس فجعلهما تحت وقال الذين كفروا ربنا
أولياؤكم
ولكم فيها تشتهي ولكم فيها تشتهي أنفسكم ولكم فيها نزلا من غفور رحيم نزلا بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا إن للمتقين مفازا حدائق جزاء
ذلك اليوم الحق
فمن شاء أخذ إلى ربه مآبا يا شيخ ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا فمن شاء إن